السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آخر طلعت الدراجة صار فيها مشكلة، ما رضت تشتغل، فغيرنا البلكات وما اشتغلت. فالحين نشوف الشيء الثاني قبل لا نبدأ نروح للماكينة، لأن توقعت أن الماكينة فيها مشكلة. فشيكت ضغط البريشر مال البستن كان طبيعي وبدون مشاكل، ما في شيء. فتوقعاتنا الحين من البلكات غيرتهم، فما سويت بلكات جديدة، فالأمور طيبة. الحين نبدأ ننظف الكاربيتر اثنينهم، وبعدين نقرب نشغل الدراجة. بس راح أعلمكم كيف خطوات تنظيف الكاربيتر إن شاء الله. توكلنا على الله. أولا راح نخوز الكرسي علشان تكون يعني يسهل علينا نطلع الكاربيتر. الدرجة الثانية، هذا هو الكاربيتر، أصلا هو وسخ، والحين نبدأ نشتغل فيه. نحاول نجيب هذا النوع الكبير، نمسك فيه ونبطله شوي شوي. الحين نبطل من الجهة الثانية، هذه الجهة خلاص اوكي. كذي طلع، هذا هو واحد، والثاني الحين طلع. وهذا الثاني. أنا فحصت الفي فورس اللي هذا عندي، اللي هو هذا الحين، وطلع الفي فورس هو اللي خربان. خلنا نشغل الضوء ونراويكم وين المشكلة. هو اللي سوى المشكلة آخر مرة في الطلعة الأخيرة، اللي يمكن اللي شاف الفيديوهات شاف ويش المشكلة اللي حصلت. شوفوا الفي فورس طالع من مكانه. يعني أول شيء لازم نحل هذه المشكلة مع التنظيف، لكن أنا ما راح أوقف لكم موضوع التنظيف. الكاربيتر راح أخلص تنظيف كاربيتر، وشوف هذا في فورس اللي هو اللي ما في مشكلة هنا، موجود نظيف، ما في أي مشكلة. شوف الفرق هنا، ما في أي مشكلة. هنا اللي مشكلة. ببطل في فورس وأراويكم وش الفرق، المشكلة وين موجودة. هذا طلعناه. شوفوا وين المشكلة، هو لازم يكون مثل هذا. شوفوا هنا مكسور من هنا. السبب اللي صارت مشكلة آخر مرة في الدراجة، طلعت اللي تسكرت الدراجة على طول عندي. نحل هذه المسألة، المشكلة هذه، نغير هذه القطعة هذه ونرجع. جبنا لكم، أنا بطلت الثاني بعد، فالمشكلة موجودة حتى في الثاني. يعني هو خربان الظاهر من أول. فأنا كان عندي مشكلة في الدراجة في الانطلاق الدراجة دائما، والجير 3 والأربعة ما يركب، فلازم أرجع الثالث باستمرار. يعني أول ما أخليه أول والثاني والثالث، أدخل 4
تشوف قوتها ضعيفة. السبب هذا واحد. اثنين، تشوف في فتحات في يعني ما يكون قوي، يكون في فتحة مفتوح هذا مال الجت، مال اسمه في فورس، الشفرات يكون فيها فتحة. إذا مفتوح القوة تضعف، راح يكون ضغط البترول في مشكلة، ما يكون صحيح. ولما تبندت الدراجة خلاص مرة واحدة اخترب هذا، وعلى طول بندت الدراجة فما اشتغلت. السلام عليكم. راح اشرح لكم كيف طريقة تغيير الشفرات للفي فورس، وفي نفس الوقت هو اصلا نحن اليوم هذا فيديو مالنا مش مصورينه علشان نعرف المشكلة ليش تسكرت الدراجة علي وانا اسوق في المغامرة. اللي شاف المغامرة طبعا بيعرف ايش انا اتكلم عن ايش. على العموم المغامرة موجودة في القناة. اولا انا راح اشرح لكم كيف طريقة تبطيل الشفرات، واذا حبيت تغيرها ممكن تشتري الشفرات وتغيرها. هذه الشفرات خلاص منتهية تقريبا عمرها. هذا اللي انفجر علي وانا اسوق الدراجة في المغامرة الماضية، شوف كيف. هذا من قبل اظن ما هذا، لكن هذا اللي انفجر وانشرخ. هني عندك شيئين، اذا هذه انقلعت اللي هي الشفرة تروح في الماكينة. اذا راحت في الماكينة تضطر انك تبطل الماكينة، او بعض الاحيان يعني اكثر 80% ان هذه يعني تروح في الماكينة بس تنطحن، يعني خلاص تنتهي وتطلع مع الاويل القديم. هذا الدراجة كذا طبعها، يعني كذا نظامها. على العموم انا اكتشفت ان هذه القطعة كانت موجودة في الفلتر الدراجة، فما عندي مشكلة الحمد لله. الماكينة اوكي يعني ما في اي مشكلة. الحين نبدأ عشان ما اطول عليكم الفيديو، وراح نتكلم. اول حاجة قبل لا نبطل هذه القطعة نضغط عليه كذي. شفت اوريدي هذا خربان اصلا، فكل الشفرات طلعت اوتوماتيكيا. انزين عشان نطلع الشفرات الداخلية ايش الطريقة؟ نضغط من هني، شوف هذه نضغط عليها بقوة. بعض الاحيان يكون شوية يعني خربان فيباله شوية ضرب. على العموم ان هذا تسحبها خلاص كذي الشفرات طلعت. يفضل انك عشان لا تضيع الشفرات اذا كنت ما كان فيها مشكلة هذه، فتضغط كذي على طول تطلع. واذا ما طلعت تقدر تستخدم السكروب بس من هذه الجهة على الخفيف فقط، لا تضغط بقوة. فهذا طلعنا الشفرات. هي الشفرة لازم تكون كذي وتكون مستوية من هني بالضبط، ما تكون فيها اي انحناءات كذي ولا كذي. على العموم هو انا حاليا حبيت اغير من في فورس 3 هذه الى في فورس 4. هذا شوية يعني جيد، ما خربان واجد، بس انا اوريدي بس حبيت اخبركم الطريقة. اولا تضغط بقوة كذي تطلع هذه، تطلع لان هذا الكليب تطبق مع هذه. من هني نفس الشيء خلاص كذي طلعوا. زين في حالة الحين تريد تركب الفي فورس، عشان اذا الواحد حب يركب شيء جديد راح اركبها. بس انتبه وقت التركيب. لاحظ هني هذا مثلث متكامل، يعني ما في اي حواجز فيه. هني في حاجز بسيط تحت، هني مثلث يعني كامل، هنا حاجز. فلازم تحط هذه القطعة من المكان المفتوح. شوف هني لاحظ في فرق بين هنا وهني. فمن هنا وين مفتوح وين المكان هذا وين المثلث اللي متكامل تدخل على حسب هذه الطريقة كذي. كذي خلاص اللي داخل ركب ما بيطلع، واللي برا طبعا واضح. على فكرة نفس الكليبات هذه، نفس الحركة هذه موجودة داخل، لازم تنتبه لها وانت تركب الشفرات الفي فورس. كذي خلاص خلصنا.
وتجيب هذه وتركبها. كذي جاهزة وتركب. بس أنا ما راح أصلح هذا لأنه خلاص هذا انعدم، وبغى أطور من الدراجة لفي فورس. على العموم كذي حلقتنا انتهت من هذا المشكلة، وعرفنا وين المشكلة، وإن شاء الله راح تنحل. من أول ما بجيب في فورس 4 جديد راح أسوي لكم حلقة خاصة الفرق بين في فورس 3 وفي فورس 4.